سلام تعني هابلي زخبركم من فتوات تختتلتي مدف سابوين تايم سلمون كم تلمود ناز ساعات الزحرنا لكم حصرتن وانا زبلنا مزينات حيزنا لكم مسنلنا نسنا يمكتالكم نعدم فلما عندنا فاطمه بكم كنقبل أبون برود فزباويان حرنة تقرأ دكتور دبرتسين قبر ميكيل نسرعت بلصقرنا كاب صوها توصاز قبره بوليتيكا وشرحي كم زفتصموه انقاطنا قريركم از قدين عدان دقرب اللهم يركبه بصفي حن ملكته قدايوم غازيتنيا ستالين قبر سلاسي أبس مرازنا بروتس أنحيت بفلاي دما مس بريزيدنت إساياس زافوركن وانا عزازي سراويت ملكل خال إيرترا زغنا جنرال فيليبوس زنبروتس أنحيت ملكتو مبرهي بلوم بصفي حكت كتاتلوه نباخم النبلو توسخ قدين أقونيوم أب تقراي كايده مدبزة تتحزلو كبيد نيتقوم وسلام وسلفون مسانا مست تصنحو أب قزيو نباخم زبس قدين أيوم لايك كومنت شير سبسكرايب نداقبركم نهمد لونا اسكع في السامة كتاتلو بتحتنا نعدم يأكل حمشة كرمتي أب كيندا أب زبر رسي سفيح نيتقومو سلام وسلف كايد مخانو تقليصو أب رئيسة كتما كلل تقرأي زقونت كتما مقاله كمون وانا بصحفة ودو حبرات منقستات عالم أب زركبلا وانا كتما سويزرلاند جينيف أب زكايد بعينتون تحسون فلي زبلن سألاون عبي سلام وسلفي كلو كساتف صاويعت قريب يركب كاب عصر تحده اسك عصر سلسة سنة كل تشان عصر شوعتن عمت مرت باقوضا دراغز أبك تمام قلن جريفن أب زكايد أزي علم لخ السلام وسلفي كله تقراوين فتاو تقراي ببزلو تساطف خوني قبا كبلو أمرار حاس صلال سيفيك محبر معراب تقراي تصويعهم أمرار حاس صلال سيفيك محبر سب معراب تقراي ندم صويانا أب زحبو حبريتا كم زملختهم عند علامة أتي عبي سلام وسلفي أكل حامشة كرمتي أب كيندا زبل خوينو ناس انت تاوي كويناتن ورارن كل تشحن عصر سلستن عامة مرس عيبهم حفتو من نبرتو من تمنتلهم بتقراوينتو من مننتو من كابه مربتهم بحيلي تسوقيقهم أبز تفلالي معقوبي كامبتات وش تعدن وصعن نحام شاي كرمتي أب كرفا حيوات زركبو كلهم قدات بزي من مكرمة كونات ناب مربتهم كملس زسوع سلف مخانو قليسهم اللهم كابز بتوسخي أبل علي تفرارمتن أفرارمتو على بريتورا بفلاي أبل علي فيدرال منقستن محبر سب عالمن صعنتون مفتارون زعلم كم زخونه تتغيسلهم قداي تمزابلتي قداي كله تقراوعيو بزبل منفس دما أب ملا تقراين أوروبان تركبو كلهم تقارون فتوت تقراين أبزي فلماي أوش تعدن وصعن بيت امرت زقبر تاريخ أو السلام أو سلفي ترخيكم دمسي تمزابلتن سدتن يطات حزبكم كتخونو بخبري نعدم كبلو ون اتم أمر أرحم صلال سيفيك محابر سبه معراب تقراي قليسهم اللوم أبون برود في حزباويان حرنة تقرأي دكتور دبرتسين قبر ميكيل كوينات تطوي بله أجازاز أيورد سلام يمسع بزبل تيما تمالي بإنترنت زي تقبر كبير نيتقوم من قصص زي مستافهم نادا عند قرب اللهم يركب أبون برود في حزباويان حرنة تقرأي زخونو دكتور دبرتسين قبر ميكيل أبي كل حرا أنصار فيدرال منقستي بريطالي علم أبي قالس زركبو آيت اسكندر نقم أبتي كوينات يبقى سلام يمسفن بزبل تيما استقبره نا إنترنت سفح نيتقوم من قصقاس كساتفو عدما زي تقبر لهم قلاقوا أن تخونم أبتي زي تقبره نيتقوم من قصقاس غن كساتفو يخالون أدالو تأتي نيتقوم من قصقاس ونه نخلت يوم وقرات أخل مقنيات انك يقربو أبتي نيتقوم من قصقاس زي مستافهم نقيفيتا قربو لهم ولاقوا أن تترأيهم أبون برود في حزباويان حرنة تقرأي دكتور دبرتسين قبر ميكيل غن أبت مدرخ زي مستافهم ببركز ولا أكلات نادا عند قرب لهم يركب بفلاي أتي أب فيدرال منقست زركب سرعة بلصقنا حوحات اسم معنات بريتوريا حيسو إزبل مخنيات نمقلاش أبه بركز زبولو صعرتات كمزلو زفلت يوم بفلاي اسم معنات بريتوريا تكبيرو حزب تقراي ناب مربت وتماليسو جزءات وحدنات وترقاقيسو ناب لمعات كياتو سفيح بوليتيكا وشرح فتيرون دا تنقصعص زركب سرعة بلصقنا أبد نايت مالي أنصارو زقنع سفيحنا إنترنت نايت قوم من قصقص دكتور دبرتسين قبر ميكيل أنت زساتفو نيرو اسم معنات بريتوريا بوغن تقراي تتحيسو الزبل حدش
ፕሮፓጋንዳ ሒዙ ንኽመጽእ ምቹ ባይታ ክፈጥረሉ ከም ዝኽእል ነይሩ ተጠቒሱሎም ይኹን እምበር ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ነዚ ጉዳይ ብግምት ብዘእተዎ መንገዲ ኣብቲ ናይ ተቃውሞ ምንቅስቃስ ክሳተፉ ከም ዘይከኣሉ ተሓቢሩሎም እዚ ተግባሮም ብርከት ዝበለ ናዕዳ ዝቀርበሎም ዘሎ ኣብ ወንበር ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ይኹን እምበር ገለገለ ኣካላት ንዘቕርብሎም ዘለዎ ነቐፌታ ኣብ ዝወሃብ ዘሎ ምላሽ ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ኣብቲ መድረኽ በኣካል እኳ ዋላ እኳ እንተዘይተረኸቡ ኣባል እቲ ውድብ ከም ዝነበሩን ኣብ ምስረታን መሪሕነት እቲ ውድብ ዝለዓለ እጃም ዝነበሮም ኣቦይ ስብሓት ነጋ بوكلنا ودف هزبا ويان حرنت تግራይ ኣብቲ ናይ ኢንተርኔት ናይ ተቃውሞ ሰላማዊ ሰልፊ ተሳቲፎም ኮኑ ከም ዝኽእሉ ዝተነገረ እንትኸውን እዚ ድማ መሪሕነት ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል ንስርዓት ብልጽግና ካብ ጽዋታ ወጻእ ዝገበረ ፖለቲካዊ ሽርሒ እንዳተባሃለሉ ይርከብ ጋዜጠኛ ስታሊን ገብረስላሴ ኣብ ኣስመራ መዝነበሮ ጻንሒታት ተሒዙ ምስ ዓወል ሲኢድ ስፍሕ ዝበለ ጻንሒት ገይሩሎም ክትሰምዕዎ ዝግባእ ስፍሕ ዝበለ መድረኽ እዩ ክትከታተልዎ እንዳዓደምኩ ኣነ በዚ ክሰናበተኩም ኣጀርሹም ጀነራል ፊሊጶስ ከምኡውን ፕሬዝደንት ኢሳያስ ኩሎም ረኺቦም ከም ትግራዋይ ከም ንትግራይ ጽቡቕ ዝምነይ نتقرأي سخوة نجار خن قبر لنا إلى العام كابنايت ما تماهر ناس خن كسل نزخوا بزي سخوة نجار خمسة زخيل نجار بفلاي لما أقول داي خالي يقدسنا أقول داي تقرأي كم أقول مسيز بيرترايو أنا يقول كم حالة تقرأي نتقرأي زميلكات إيه في نتقرأي وش كأنا زمنيو أنا كاب إرترا خمن كسي إرترا وزمنيو أزاري بيو ديتيلو بدنا بينا قاليو ديتيلو قاليو 5 ساعات كده قاليو 5 ساعات قالوا مسانا زوقوا هو مالو امنا جرا فليبوس دارغا 5 ساعات 6 ساعات يخون جرا فليبوس هجي تግራይ حلف ሓደ زم زياتهم حوحاتن حوحات ማለት ኣብቲ ሰራዊት ዘለውን ማለት እዩ ትውድብ ጥራይ ኣይኮነን ኣብቲ ሰራዊት ዘሎ ክንዴ ታሪክ ሰርሑ ሰባት እዮም ዚኣቶም مس سراويت مس هزباو جنبار كوينا مالتي كندي تذكروا له أنا كواس عسلت مع التفزيع أسمرا بزهيلة بزي باز مساحة خيلة بزوسي كأني كتمات فوطاتنا لنا مرب كيدنا فوقدو حالة بتحرش خيلنا كندي كن أو عمري كندي تذكرات اللي هي خد الله إذا تبع الملك وما بقى سير زنيرة بحري فالتو ساقوي فالتو تاريخ سخامني كوجر كاس خامني كوجر كا أزي هذا ريستور جوور بويليه رستور مالسو وستي تذكراتكم مستي ملسوه حلف تصبوا وسنا بزي مصوه قدم كندي حلف متيميه نامنت بسوعان شوعتن تግራይ ድርቅ ጋጥሞተሉ بزي محلاف كليكم خلينا زرق يميرو بوغنت اب تግራይ ዝንገር በሚዲያታት ይንገር ዊትነስ ይገብሩ بفلاي افتي افتا شوعت عامه يزاروا نيرم بحقي افتي ግን افቱ ግዜ 10 ዓመት ገለ ይዝረብ ناي سلام صندو سلام مالتي صندو ننبر بحساب كنبلصق بحساب نخنعد سلام سنيت بحبار تحقيق كان ممعبال يزلينا دلو سلام طرح يزلي حزب إرترا سلام دامو كل نجار سلام كلا يبلا لعلي سلام سنتاي مخن بلينا سلام مالتي صندو سلام مالتك عصانت مالتي ስለዚህ እዚ ብጽምዶ ተበጊሱ ዘሎ ናይ ሰላም መንቀሳቀስ كنصعبو نسلام كنزمر بحساب كنسرح يزلنا اللي بقوس لهلا برنامج ناي سلام ناوزي عدي او عدكم ستاتيلنا اتينا سوات ولا سكاب زدنغص غيرنا مالتي تغار تحديقوس ولا ارترانس سكاب زدنغص غيرنا شتو وقعود راح يكونن لعلي زغمتكو وي انتاينا نغبر دلنا ستالين صمدو انتاي كمي كم نعوتلو يرايك ادلو سخنيلكا سخا جبن فتيم قال انا جبن فتيم كان تخلنا زي كونس اب افتي مسرتاو زبها ناي حزب زي مصاي فوكس مغار مالتي صمدو مالت اجنس خون اكل يكون زي زخون اكل صمدو لنا اغطام بتغرينيا جميرنا ينبر كن حاوسولينا كو اول حاجه كم حالنا نحاوسولينا كابزو اورمو نحاوسولينا in the best interest of the people of Oromo نا حزب Oromo بزمچو መንገዲ አለና ኮ በዛራ ሚዲያ እንና ኮ ያዕቆብ ያተነኮ ናይ ወይዶ አትግኛ ዘይخل ኮይን ነበር እቲ ኖብል አይዲያ ናይ ጽምዶ ደጋፊ
كم أناس بهيرات الله وبهير سوات الله أوزي إنجيشون قبل ندلي أبشو عت عمت the most critical زخانة هيس أو العلي من قصة إثيوبيا يوم بيرو أفتو بعلنا تزربه I think من قصة إثيوبيا هو ندنجز وهم كون خيل أتيلو بحريرو كامل تايلك من لسولو يلو دنجز وهم كون خيل قاعد ملسي هبلان بحفشو كنت من فيسبوك نيرو تبعال I know كندي معتي تريننج جالهم كم زمزو تم قولعون artistic زخوالة سراحتات well organized تترجمون على نت ما فسوا قناعتي حضر لك ناي بزحات مسوات نت ناي شحات مسوات نت أكل قلعت يو أو تريو ده نقرأ كم تجروا هاي لما ناس حاجر كم زبه حالة تجروا هاي لما اسمع سمعت قليل يكونن ما لسه معزي هاسي كل مسوات خفي الناس معزي نخوم زي هو نقرنون بعلمنا على ناسي كم يجينا أنا تكبروا إلنا وش تخاون حلف نزسن ونزسن نخسر هون منفس فتريو يحو حتى إثيوبيا نستيانيرا إثيوبيا نستيانيرا ما بقى ساعة تقرأيو مسوات نزخف ولا توب تقرأيو مسوات نزخف ولا ودك تقرأيو مجمرة أنا هاجرنا تقرأي لهم تلاعي لهم دحر أي هاجرنا تقرأي قريبنا إثيوبيا نستياني لهم سبعة غني عم كيدهم مسمولو عقمهم مسمولو سراويتهم مسمولو بوليتيكال إليتهم أرسابا خيلو أنا بناتي رديتي حلفنا توسيد الزهر برضو هنيز كذي تنس إمباير هنيز كذي تنس عادي سرعان شو عطل عمت مول إنفست كيرهم الله مزاي دارجا مزاي مسألة متميم سأمي دمنيرة مسألة تمدو ولا تمدو نير كذي كذا خمس ولا تقام ولا تمدو زبال قام قاشو أي نبات تهاجر دياس مسكنا ون صريح خلا ون مسكنا كهاجر زي مسكنا كهزب ون كله الله سبنا بسبوي أنا نمت عاد سوى ذي كير نمت أي من قصة إثيوبيا بتقرأ تواجيو من قصة إثيوبيا بتقرأ تواجيو أنا أتناي كدم باسبورت أنا إثيوبيا باسبورت إنجنير إثيوبيا إنجنير بيتسوي إثيوبيا نمزلو ناي تقرأ حجون تقرأ زود أزلو من مخانو سلزر الداي تقرأ حاني أو كم بلاستيك قاعد وازلو أكل من مخانو سلزر تمالي معر إيرتران من إثيوبيا بديلهم وا نتقرأ كومي زرداني بكونفيدنس سلزر عربي لومي بأكل زبدل أزلو كم زاد دكتور سلمون بقدامه يتزارب أكتيف ولا أكتيف لا حزب تقرأ أدي سبعة زلو ناي أهديد بيرز إبنا أيو نحن نعمل له نسوي ورار ويانا يخون تبلو الكاننا بس كبعملنا كتب راح الليلة دي أو حدث درابيت ده ستالين والله مطمئن درابيت مو ودو ندحر تبع سايكوينو مدقق خيدو سبهاري مدمزيو ده ستالين سبهاري مو مديد بحال ولا أتطلو الودوم يخد قصد الله شمو قال سبهاري مو ديق بحال الله ولا بحفشة عند ستالين يم رفض الله إثيوبيا إرتراخن بالكلنا إثيوبيا سي بمرحنة بعلاينة ويانا ده أفت ورار تفتيمو جي ورار ويانا أنت تبع له أمن تايو يجيبو هجى فلا يلين كلير فلا يلين أنا يردوه تي ورار ويانا خمسة قدامي ورار خلا ورار سالسة ورار يكون تقول ولدي يعني بدين بيز كتاتلو راح يكونس أولا أمريكا زلوا يترى حواتنا هم يمزلوا زم سوازي أتو بيتبقى زم حضور نيرة تقرأ يكون زم حضور نيرة بتاريخ قطامي تم مرحتي تم تزعم فتاة تزبانا يتبقى مرحتي تجارو نيرة زك حالي يكون نسي أو تدرا وتجارو نيرة أفت بوليتيكا وتجارو نيرة جن نايتبقى تايتبقى تبهال بوليتيكالي ديفاين تغير كا دامنت أفتو جزي كمين غورو إذا نجار كمين إلى يوه بهال هو ده كوفيلم كزتي انتلو ما فول نا وجن توري نقطة بهالتلو أفتنا بعد ما مستجمرت نامنت مرحلة يتبقى من نير ملس نير ملس كفتم طوامي أنا خلاص أبزي معتلو كعجوزي أتزارمنا زارم أبزي مستوى بيس فستان زارم ملس أيمي جن بديمقراطية وما خلاونا تبهر ديمقراطية سنتراليزم زلوا دكتور كاسو إلى زبها نايدو ده هيدا نور ملسني متقايمه
ናፓርላማ ቀሪውስ በቃ እሺ ይሁን ይሉ ምክንያቱም ይወደግ ፈጽሙ ፈሪሙ በቃ በኃይልና ተዋዊሉ ይድዛው ጸብከ አዲስ አበባ ዘለኮይ ምስቲ ላይ ዘራኸበ ይብል ትናሬት ግን ይርዳን ያኔ ሹዝ ነረ ተቃልሱ ህዝብ ኢትዮጵያ ናትካይ ኮነን ወያነ ይዝወረን ዘሎ ልካት ሓደ ድጋፍውን ምንታን ከይመጽ ዳይዚስ ንሕና ሙዚ ዝገጥመለኹም በር ካለ የለን ዝንበር አው ዛአተወ ተዝኸውን ነርዳ መጀመሪውን በሀገር ሲማገለውን በሃይማኖት መራሕቱን ኮ መተወደ ነርኩ ገበርት ሓደ ናይ ኢትዮጵያ ስትራክቸር ንሞይን በታሪኻው ነው ኤርትራ ትግራይ ዝብሉ ዘለውሲ ኩናትን መጺው ትግራይ ክትሕግዞም ስለዘለዮም ዝብሉለው ኣብዚ ኸንባብካ ከመይ አብይስ ኤርትራ ክትወግሞ ትግራይ ክትሕግዝ ትጽምዶሲ ንኸመይ ዘሎ እዩ ሕጂ እቲ ሓደ እንታይ ላይ ኣትወግእ ዘውግእ ምክንያት ኣሎ መን እያ ሕዚ ኣብ ፀገም ዘላ ሕጂ እንታይ ይብሉ አለ እንደጌታቸውን ይዛረው ነው አዳማይ መንሰይ ትግራይ ተጠቂሙስ አብይ ኢትዮጵያን ኤርትራን ተዋጊያንስ መንሰይ ትግራይ ከተቀመሉ ስለዝደል መንግስት ሻዕቢያ ይብሎ ይብነር አዳማይ ዋላ ጎብራ አስራት ወንቆም ይብነር ወኸም ይብል መንዲያ ሉዓላውነታ ተጎቢጣ ዘላ አይ ትግራይ እንደ ካም ፕላስቲክ ተቃጺላ ዘላ ክትንፈስ ዘይካለ 48% መሬታ ተጎቢጥ ዘሎ መንዲያ ተከዘዘብዶ ደመቀ ዘውድዶ ራያ ይሉ ሪፈረንደም ደሎ ፍርቅ ትግራይ ናብ ሪፈረንደም ዘእቱ ይሉ ሰሜን ህዝብ ዝብል ውግአትዩ ከም ገይር ወዘሎ ታይዲ በዚ ኣብ ናይ ኢትዮጵያን ኤርትራን ወገን ዘሎ አልጀርስ በአልጀርስ ተኮይኑ ይሰድዎ ወዘለ አልጀርስ ንዓመሌት ንችካል ንግበር ንውጋዕኩም ነይረለው ማነው ስልጣንኩም ችካል ጎርዎ እዚ አኻላይ ማዓት ውግእ ነገር ካርታ አብይ ዘሎ ካርታታት አውጽወን ይወዳ አየነው ዘሎ ወገን ኢትዮጵያን ኤርትራን ዝኾነ ናብ ጎንጽ ዘእቱ ብትግራይ ወድወልሞ ጦጦ ይበል ምክንያት ከነሱና ለና ናውልኩም ነይረለው ማነታ ሕጂ ትግራይ ተጎቢጣ ያዘላ ትግራይ ዲያ ኤርትራ ደገፍትደልስ ኤርትራ ናይ ትግራይ ደገፍትደሊ ኣብ ሰዓት እዚ 360 ዲግሪ ተዓጽያ ትግራይ ተቀጠቀጠት ንምታይ ዲዩ ሰዓን ንሽተይ መውጽ ሰዓን ሰዓነት ኮይ መሳሪያ ምንታይ ዲያ ተትኔራ ይዛረው ወንዴ በዓለ አይ በሄሊኮፕተር እንዲያ በኮንትራባንድ ተትኔራ أنا كون كزاري ما يوصل لتز public service هون إزارة وزل خص حزد خم مخانه حزد كم يخونك أبي ده زل خان أزمران ده زل ببيجي راتي كم يخون 360 ديجري استعاذ أو تكراي سلزر خبر بوجن إرترا تحواري بوجن السودان تحواري البرهان بدي أخي حالفو العزي هو عفار أول 4 زباح تحوار دابو حنت دابو باني التونية زبالة بولا جنا لما تاريخ هذا 6 عزوز وبيلو ولدنا زحات زي تنقر لهم بيد أول حاجة أبتغري بدرون ويدم مع بتقيت بأربيتر اللي تقال تنظم وتعذرات سلزور رشر وطرح يكونن أبتغري هيز أونتي سأن كتبات مهتمية خنقر لنا بريزيدنت سياسي وانتقدم الحال حاجة كاني بزعبا متحجاز تاي 5 من البريزيدنت وري خنقرن تلو او جينا لينا معرفه بغاغابي ازيا عسب زبل حيل زي كبصني خليو زبل اي مصمات يكون تنعسه ግን ኢንተርናሽናል ሕግ አለው ዩኤስ ባህላሎ አፍሪካ ህብረት ባህላሎ ሳንክሽንስ ባህላሎ ካው ድማ ኣብ ባዓርሳ ከተማመን عصبي لتمزيس كلاسي لمزيس تلاسي خير خير أمام حرا أورومو خطاس كله أنصار سرعة prosperity parties تلا على زبالة أبز صمدونا نخعسل كنجبرو زلنا نتاي بوجنا مالتي نحن بدعم زب والثاني تحطيها أول حاجة هذي أما جمرة زخوان نجار جمرة لها زردهم وحداتيهم وحدات يردهم لحرك أسبوس صعابي مز وحدات يجمروا مليونات يبتغطلوا ما قال رأيه أول حاجة كندي فور اللهم قال كندي اللي تاتر له بريلانس هون سبعت استردوا أبدا أنا مواعلتي فنجح مسنجلي ناتي متحضرتي مواعلتي يتمني نسجب نتمه أبدا أكاب يزلخو يلو
ወሲኑ ዝሓደረ ክንደይ ትርኢ ኣለኻ ሚድያ ትሪኦ ዘለኻ ገለፎ ሚድያ ዘይወፅእ ግደፎ መንግስቲ ኤርትራሲ ጽቡቕ ነገር ገይሩ ክትብሎም ካብዚኣ ክወርድዋ ይደልዩ ኣለዉ ብምንታይ ክንፀር ዝከኣል እንታይ ኢና ክንገብር ዘለና ሚድያታት ናትና እንታይ ኢና ክንገብር እዚ ሰበር ዜና ኢልና ተናቢቡ ንናትካ ዜና ተቐቢሎም ከራብሑ ዘለዎም መን እዮም ስታሊን ጽምዶ ይሰርሕ ኣሎ ማለት ገይዳካ ህወሓትን ህዝባዊ ግንባር ለካ ይራኸቦ ኢሎ ማለት ኣብይ መን ፈቂዱ ኣብይ ኣሂዎ ይሰርዎ ደይለ ነበረ ነው ዝኸባቢ ኣይውጾም ደይለ ነበር ሓንቲ መዓልቲ እውን ሰራዊት ኤርትራሲ ወጽአት ኣቲ خلخ ናይ ሃገር ሉዓላዊነት ኢትዮጵያ ናይ ኢትዮጵያ ሉዓላዊነት ኣይደራደር ናተመክሐ ፈቀዱ ሚሊተሪ ተኸዲኑ ዝጉረን ሰብኣይ ሓንቲ መዓልቲ ብዛዕባ መንግስቲ ኤርትራ ተዛሪቡ ዘይፈልጥ ኣብዚ ግን دوخم دي خاطيب كاوه بل نحن نبور ነገር አለና አየብሲ ኢልና ይሄን ምን በባዓማ አዳቤ በባዓማ መንግስታት በዓለም ዝገብርዎ አነ እኮ ታይጣጣለን እንጀራ ፊሊጶስ ግጥም ቢለ ነገርያ ግጥም ቢለ በቃ አዙና ለኩም ወብትግራይ ለኩም ዘይተወጽ እንዴለ አዛጋ ማለት እዚ ነገር ነው እዚ ገብረላ ቡሙል ني يوارق نسكر وذاري كلهم نببع نحقوس كشار جريه أنا أنتهي للنامسي أنا قاعد تنياني مالسي أمباسادر يكونكو نايم كسلطان دي بالله بريزيدنت يكونكو جنرال يكونكو بعض ما يكون تخبر لن أنا كو بعد ما ينبر زلام بس ينبر أبي ربي ينبر لكن حزبنا زلوا هنا تحصل زرد يعني خفر عليه أنا نحقوس كشاوي يرى فيليبوس نجيروس خفر عليه هاي ذفر تزفر على اسمه رحمة زنيرة كنا قرر لأن كجورة صغيرة كجبر لأن خابز بلي هذا تياتهم أيدليو سوشيال ميديا عليه أو سوشيال ميديا كو أكتيف يعني أو تويتر فيسبوك قالوا والله أو يوتيوب فضل والله أكتيف تام زي دليل تام إنما مخانو يفوت فيه إنما منكم تقولوا مفلتيه أو زي كابي سلام تفتير مالتي من أوي كم زل دسا خويني فلتيه أنا إرتراوان تسويهم قوسيلكم كذاهم بعديمو تجوساويلكم مودعتا هاجر بحال ونيمكم تقرأين زمننا يو خمزي أنا زمننا يو خم حالة تقرأي يقول زمننا يو إحنا نشتغل يقول حملنا قوسيلنا حزيننا تقاري لو مسوات حواتنا تسوي بوتنا تسوي هاجر زي مننا حملنا يعني ማለት ነው ዘብ 19 መዘይ መባልና ይሁን ነጋጻ ልጅማ ከም ሮል ሞዴል ወሲድና እንተሆነ መስዋዕትነት ይحتና ሀገርነት በፍቃድ በቃ አነ ምሳኻ አይኮን ንፋዕ ፍትሕ ማለት ኮያ فاديحس ከምዝና ኤርትራ ፌደሬሽን ቁሪሪ ምሰበል ወሐቀ ቃስ ተጀሚሩ ኣብ ቃሰ መኾነ ነይሩ ኣብ ዩኤን ተወዲኦም ኒውዮርክ ወዲኦም ተዝመጹ ኢብራሂም ሱልጣን ወልደ ማርያም ኣነ ወይ መውፀን ነይሩ أمناي يا إثيوبيا بوليتيكا ونكمل عند 39 نالو ومو تزخون صبونا جن نعم كندي نجارات قاطعته كم حجر من الناس مسرونا قريلا أبدك جهالو هفتي هالو أم فروم إريتريا خاتب وقالو ما تيكو بيكاس بورقتها وكذجنتها يكونن